وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان अरे इसको हटाओ यार, इसको हटाओ ना सामने से जाके। رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان جزاك الله جزاك الله मेरी चिंता डाल देंगे। مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان हमारी चिंता डाल देते कैसे है ना। مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان الله الله فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان حياك الله حياك الله بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله سبحان الله اقرأ باسم ربك الذي خلق الله
بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. الله. علم الإنسان ما لم يعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. الله الله. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. الله الله. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن
سبحان الله سبحان الله سبحان الله. يوم يقول الناس كالفراش المبثوث. ما شاء الله ما شاء الله. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر. شان قرآن شان قرآن. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. ما شاء الله ما شاء الله. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. الله الله. فأما من ثقلت موازينه فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. الله الله. وأما من خفت موازينه وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. سبحان الله سبحان الله. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. جزاك الله جزاك الله. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي. نار حامية. جزاك الله يا إمام الهدى يا عاشق القرآن. جزاك الله جزاك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. جزاك الله جزاك الله. إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد. الله الله. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ما شاء الله ما شاء الله. ولا أنتم عابدون ما أعبد. الله الله. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. لكم دينكم ولي دين.
بسم الله الرحمن الرحيم